دبارة اليوم فلفل محشي تونسي بنين ويعمل 66 كيف. نودكم ولا نشهيكم، يلا تبعوني. للصوص نصبوا شوية زيت، نقليو كعبة بصل ونصبوا 4 كعبات طماطم مرحيين، نفوحوا مغرفة كبيرة طماطم معجونة، مغرفة كبيرة فلفل أحمر، نص مغرفة تبل كروية، ملح، فلفل أكحل، 5 سنون ثوم وورقة رند، ونخليوها تطيب. لل farce نقليو كعبة بصل و500 جرام لحم مفروم، ونفوحوا ملح، ثوم مرحي، فلفل اكحل، نص مغرفه تبل كروية ومغرفه فلفل احمر. بعد نزيدوا شوية معدنوس، كبار، جبن gruyère، فلفل بلعبيد وعظمتين باش نلموا بيهم ال farce. بعد ننظفوا قرون الفلفل ونعبيوهم بال farce اللي حضرناها. بعد نقبوهم ب cure-dent باش يطيبوا مليح من داخل ونقليوهم على نار متوسطة. وهكا نكونوا تحصلنا على فلفل محشي نودكم ولا نشهيكم، وما تنسوش تجربوه وتعطيوني رايكم في commentaire. تو يلا نتعدوا لل dégustation.